مسطين برشا، مش عارفة كيفاش باش نحلهم، donc ما نعرفش كيفاش باش نحلهم. Je vais essayer، sinon باش نستعين بصديق. On va voir. ما عنديش ال produit اللي نحي الصديد، donc شوف نلقاش pince، حاجة نحي بها. باهي، كيما قاعدين تشوفوا جربت انواع les pinces الكل. ريتو الحلقة ال rondelle من برا تتحرك، ما هي ما حبتش تتحل. donc شنو باش نمشي نعمل؟ باش نحاول نقص الكادر هذايا وذاك هو، ما عنديش حل اخر. donc باش نجرب نغلف فوقها، باش نخليها هكاكا وكهو، puisque ما عنديش واحد باش نحي بيه الصديد. Sauf que هوني كيتو هذوما عندنا يقربوا، هي censé ما تبقاش تقرب عنا. هذايا ال cache اللي تجي هكايا على اساس، voilà، هذوما كي يتحرك الكرسي يبقاو يقربوا. Donc باش نمشي نعمل، باش نجي هذوما نحيهم voilà. باش نجرب نقص بهذايا pince هذايا. Donc voilà، باش نجرب نقص بال pince هذايا، معرفش هو باش ينجم يقص لي ولا. En tout cas انا باش نحيهم خاطر مش عاجبيني. باهي، هوني عملت carreau، puisque ما نجمتش نحيها ال partie هذيا اللوطانية. Donc باش نحاول نقصها هكايا ونحاول ندخلها ونعمل ب l'agrafeuse. باش نشدها هكا من ال agrafeuse بعد ندورها. تعبت تعبت وبخلت زي بعد نقص الزايد بالطبيعة، بعد ما نكمل في الاخر باش نقص الزايد. Donc voilà. زيد juste من اللوطة هكا باش نعملو نكمل، نعرفش بعد في الليل ولا غدوة، on va voir. Donc voilà، تا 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 عرفنا نتصرفوا. كيما قاعدين تشوفوا ما استحقيتش باش نحيها، c'est pas la peine. Donc voilà، هذه كانت ال résultat. فرحانة بها، فرحانة باللون برشا. من داخل مش مشكل ال finition، يعني هي ça va مش خايبة، ما كالزايد هذاك. من بعد ما نكمل انا نغلف هذوما، وقتها تنقص. نقص الزايد كان هكا. Donc voilà. باهي، عندي انا هوني هذوما باش نشوف كيفاش نحلهم. اول حاجة باش نقص الساعة نتاع هذوما، واليدين باش نخليهم اخر حاجه. Donc voilà. Bon، حاجة اخرى عندي هوني كيما قاعدين تشوفوا هي مخيطه. Donc انا شنو باش نجيب باش نعمل، puisque ما عنديش ماكينه، منعرفش ماكينة نتاع ما تخدم والا لا. Peut-être غدوه نمشي نخيطهم بحذاها، peut-être يظهر لي توا نعين البرة في الخيط، الخيط في البرة plutôt، ونعملها وحدي. Donc voilà، مش باش نمشي لل tapissier، donc قررت باش نعملها وحدي. باش نبدا بالقاعدة، باش نجي ناخذ القياسات باش نخيطهم juste هكا من هوني في الكوانات هكا هاو. De toute façon هي من تالي مش باش شنو فيها، مش باش نخيطها، باش نجي نخيط juste هكا من الكوانات. باش ناخذ اول حاجة القياسات بالعادة. باش نبدا نكمل الكرسي نتاعنا. كما قلت لكم malheureusement ما عادش قاعد نلبس القماش، بديت عملت هكا شوية بالزيت ولا منعرفش شنو اللي صار بالضبط، خليت يدي هكا محلولة شوية. On va voir est-ce que نخليوهم. Partie هذيا من داخل هذيا تقعد noire ou bien la partie البرانية، je sais pas encore، on va voir. حسيلو مع بعضنا كيفاش. باهي، انا هوني حطيتهم juste حطاني، يعني ماهمش راكبين. فرحانة ياسر بال résultat، sauf que هوني ما قعدش عندي برشا باش نكمل ليتين. باش نحلهم ونشوف كيفاش، خاطر apparemment ما عرفش هوني لاصقين. باش نشوف est-ce que بال vis هكا يتحلوا والا لا، sinon نعرفش، peut-être نعمل شطر بنوع اخر نتاع قماش. حاسيلو on verra، قماش كيما هكا peut-être، نعرفش، حاسيلو on verra. كالعادة فما جوج vis ما حبوش يتحلولي، باش نستنى شكون يحلهم لي. Sinon قماش الركبت اللي عندنا في دارنا مش شبه هكايا ولا خاطر شريته من بلاصة بعيدة، يعني مش من هوني. Donc on verra بعد الروتين هذوكم وبعد تلصق مع بعضهم كي بعد ما نعمل روتين، donc باش يقعدوا مش باش نكمل. باهي، هذايا قماش جبته من دارنا، يمشي ياسر مع هذايا كيما تشوفوا قد محسوب. Donc خممت مش نعمل partie الوطنية كهو هذايا، باش نعملها l'accoudoir كلها بالقماش هذايا. Enfin نجمت نحلها بالطبيعة. تا تا تا. باهي، نحب نقول لكم اللي انا في الفيديو هذايا وخرت بكم شوية في الزمن. عندي برشا شوية، مش برشا، شوية فيديوهات قديمة صورتها وما هبطتها لكمش، donc باش نكمل نهبط لكم الفيديوهات اللي عندي. فما وحدات مش نجم نهبطهم خاطر ما لقيتش معناها شطر الفيديوهات ضاعولي، donc اللي مازال عندي باش نكمل نهبطه لكم ان شاء الله. وبعد نرجع بكم للوقت الحاضر. حسيلو توا ما عليا كان نقول لكم à la prochaine vidéo، bye bye. وكان ماكش عامل subscribe ما تنساش باش تفعل الجرس وهكاك يوصلك جديدي الكل. توا نقول لكم bye bye.